السلام عليكم حبايبي، كنتمنى تكونوا على خير وبخير. كي دايره الاحوال؟ كي دايرين وليداتكم؟ كنتمنى ان كل شيء يكون على خير وبخير. اليوم كيف ما كتشاهدوا معايا جيتكم بوصفه جديده بحال العاده. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم كاملين. بالنسبه للناس اللي مازال ما التحقوش بالقناه فما تنساوش انكم تضغطوا على زر الاشتراك، هو اللي وضع لكم في الصوره الفوق. وضغطوا تاع على الجرس باش هكا يوصلكم ديما الجديد ديالي. ومرحبا بكم والف مرحبا. فاليوم كما قلت لكم غادي نطيبوا الروز، الكعطان الروز، وغنحتاجو نص كيلو ديال الروز. غنحتاجو 100 غرام ديال البغوشيط ديال الصدر ديال لادانت. غادي نحتاجو كذلك 300 غرام ديال الكبده ديال الدجاج. لكم تستعملوا حتى الكبده اخرى الا بغيتو، ولكن انا كنفضل نمشي باللي متوفر في الدار. عندكم زلافه ديال الزيتون تقريبا مقطع، معلقه كبيره الشحمه يا بقريه غنمي او يمكن لكم تستغناو عليها ماشي مشكل. عندنا تقريبا واحد ربيطه ديال المعدنوس وجوج ضريسات ديال الثوم وربعه حتى لخمسه ديال البيضات الا كانوا صغارين، خمسه ديال البيضات، فلفله حمراء، الابزار، الملحه. وغنحتاجو زيت العود وزيت المائده. واول حاجه غادي نديروها هو اننا غادي نسلقوا الروز كيف ما انا خديت الروزات الكلاصي. كلكم تاخذوا الروز اللي بغيتو، ولكن هذا هو اللي ما كيتعجنش، دونك من الاحسن انكم تاخذوا هذا الروز هذا. بالنسبه للكبده فتاهي غادي نسلقوها. اما بالنسبه للادان فلا بد ما غادي نحمروها في واحد المقله بواحد شويه د الملحه والابزار وزبيته. فندوزو المرحله المواليه. فاول حاجه غادي نديرو درت ديجا الماء يغلي، فهو بدا كيغلي شويه، درت معلقه ديال الملحه بالنسبه للروز، ونص معلقه صغيره ديال الملحه بالنسبه للكبده، ورميت الروز ديالي على هذا الشكل، ورميت الكبده حتى هي في نفس الوقت في كاسرونه واحده اخرى، وغنخليهم يتسلقوا وغنصفيهم. فغادي ندوزو للمرحله الثالثه واللي هي غادي نطيبوا البغوشات ديالنا. غناخذ واحد الطيفال فين كنطيب، وغادي ندير شويه ديال الزيت مائده، وغنرمي فيها لي بغوشات ديالي باش يطيبوا لي على هذا الشكل هذا. غادي نحرك بواحد المغروف ديال الخشب، من الاحسن باش ما تخسروش الطيفال ديالكم وباش ما تبقاش تتخبش لكم او تفسد لكم دغيا دغيا. غادي ندير واحد المعلقه صغيره، واحد نص معلقه صغيره ديال الملحه، نص معلقه غير راس المعلقه تقريبا ديال الابزار، وغنبقى نحرك على هذا الشكل. وها هو دا البولي ديالنا واجد، اولا سمحوا لي ستر ديال الدجاج لادان ديالنا واجده. فغادي ناخذ واحد المونينكس اللي موالفه كنطحن فيها. غادي ندير فيها تقريبا غادي ندير فيها المعدنوس ديالي، الثومه، الشحمه، وواحد 3 ديال الطريفات ديال الكبده، وغادي نطحنهم مزيان، غندعقهم مزيان على هذا الشكل هذا. من بعد غادي نزيد معاهم تقريبا زليفه صغيره ديال الروز اللي سلقت وصفيت. فخديت منهم هي زليفه صغيره كما كتشاهدوا معايا، نفس القياس ديال الزلافه اللي دايره فيه الزيتون. وغادي ناخذ تقريبا 5 ديال البيضات. فراني درت 5 د البيضات ماشي 4، في الكاميرا غايبه لكم 4، ولكن راني درت 5 حيت زدت وحده حتى للتالي. دونك 5 ديال البيضات اللي درت باش تجمعت لي نص كيلو ديال الروز. درت شويه ديال الابزار، تقريبا نص معلقه صغيره ديال الابزار. درت 3 ديال المعالق صغار عامرين ديال الفلفله حمراء، وتقريبا 2 معالق كبار ديال زيت البلديه، زيت او زيت العود. دونك غادي نبقى نطحن على هذا الشكل هذا حتى تطحن لي الخليط مزيان وما يبقى لي حتى شي حاجه باينه. صافي الخليط ديالي هو دا واجد. غادي نزيد غير كميه ديال الملحه، والملحه ديما على حسب الذوق، حيت ما تنساوش بان الزيتون عندي ديجا مالح، وفي نفس الوقت ما تكثروش منها حتى تذوقوا في التالي. غناخذ طريفات ديال لادان ديالي غنقطعهم على 3، غنزيد نصغر الكبيده اللي بقات لي حتى هي غادي نقطعها طريفات صغار. وصافي ما بقى لي الا ندوز باش نجمع العناصر كلها على هذا الشكل هذا. غادي نقطعها كامله وغنستمر انا بهذه الطريقه ديال التقطاع، وغادي ندوزو باش غادي نخلطو كلشي. نص كيلو ديال الرز ديالي حيدت منه غير داك الزليفه اللي طحنت، وها هو دا اللي بقى لي. فغادي نضيف عليه الخليط اللي طحنت على هذا الشكل. فغادي نضيف الخليط كله
اللي درت، لانه هو اللي فيه النسمه، هي شرموله كامله. غادي نضيف الشرموله مع الرز، وغادي نزيد عليها كاع العناصر ديالي. الكبده غنزيد عليها الستر ديال الدجاج، اولا الستر ديال لا دند ماشي ستر الدجاج هذا. الوغ غادي نضيف الزيتون مقطع على هذا الشكل، وغادي نبقى نحرك بنفس الطريقه حتى يتخلط لي كل العناصر كلها، والرز يشرب لي داك الشرموله كلها اللي انا درت بهذا الشكل هذا. فكيما قلت لكم راه ما بانتش في الكاميرا، فانا هي البيضه الخامسه زدتها حتى في هذه اللحظه هذه باش تجمع لي الخليط كامل. يعني درت 5 ديال البيضات ما يكونوش صغار، وجمعت بها هذا الخليط. فكما كتشاهدوا معايا خديت واحد المول اللي غندخل الفران، درت له بابي من التحت، بابي كويسون، ودهنت جنب بالزيت. درت بابي كويسون من التحت ودهنت جنب بالزيت، وضعت الخليط ديالي على هذا الشكل هذا بهذه الطريقه، وبقيت كنفرج، وفي نفس الوقت كنقاد الجناب باش ما تجينيش جهه طالعه وجهه هابطه، وباش يجيوني الجوانب كلهم عامرين بهذه الطريقه. فغادي نستمر انا على هذه الطريقه هذه، كنقاد الكغاطان ديالي، ومن بعد غندخلو الفران على درجه حراره 250 ساعه ديال المكانه. غنشعل عليه غير من التحت باش يطيب لي حتى من الداخل. فمن بعد ما شعلت على الفران غير من التحت على 250 درجه، فطابت لي من بعد ساعه ديال المكانه حتى تقصاح. باش كتعرفوها طابت خاصها تقصاح، وفي نفس الوقت تجمع راسها بهذا الشكل هذا، يعني كتولي طرف واحد. فانتوما غتشوفوا غادي نسرح، غادي نقلب الكغاطان الروز ديالي، غنقلبها على الطبق اللي غادي نقدم. فانا خديت غير الصينيه، غلفتها بالبابي الومنيوم، وغادي نفرشها بالمعدنوس بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا. وخديت موس باش دوزتو على الجوانب باش شفت انها ما لاصقاش، وغادي نقلبها على هذه الصينيه اللي غادي نست فيها هذا المعدنوس على هذا الشكل هذا، وندوزو باش نقدم لكم بالشكل النهائي. فكما كتشاهدوا معايا هذا هو الشكل النهائي ديال الكراتان ديالنا. شوفوا كي كيجي الكراتان، كيجي مجموع، وكيجي يمكن لك تقطعوه طريفات. انا غنقطعو حداكم باش نبين لكم. اما بالنسبه للذة فهو تيجي خارق باللذة، كما قلت لكم كاع العناصر كتزيدوا لذة على لذة. بالنسبه لداك المعلقه كبيره د الشحمه اللي حنا ضفناها، فبالنسبه للناس اللي متيبغيوش الدهون يمكن لكم تستغناو عليها. اما بالنسبه لواحد اللي مره كيبغي الحاجات تجيه لذيذه وتعطي ديك الطيبه د الشحمه، كنديروها حتى في الملاوي د الشحمه، كنديروها يعني في بزاف ديال المسائل لان كتلذذ. فهادشي علاش انا درتها، فهي كتعطي واحد اللذه اللي هي زوينه بزاف، اكثر هي مع الكبده. فبصحتكم وعافيتكم. بالنسبه للكميه د الكبده د لا دند الروز، كلكم ضعفوا الكميه على حسب لو نومبر دو بيرسون، من حسب شحال الناس عندكم في الدار. فكما كتشوفوا الداخل ديالها كيجي باين وعامر، وكتجي لذيذه. بصحتكم وعافيتكم. كنتمنى ان الوصفه ديال اليوم في هذا الفيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تخليوا لي كومونتير ديالكم، ما تنساوش تبارطاجيو الى عمت المعلومه، الى عمت الوصفه فمزيان. فهادشي هذا هو الهدف. فكنتمنى انكم تخليوا لي كومونتير، واللي بغى شي حاجه مرحبا والف مرحبا. شكرا لكم كاملين واحد. وما بقى لي الا نقول لكم بسلام عليكم وتهلاو في راسكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.